السلام عليكم ومرحبا بكم في الحلقة الثانية من سلسلة لا جو تكنيك روتيير. إذا كنت أول مرة كتشوف هذه السلسلة، يمكن لك تمشي تشوف الفيديو الأول وتفهم شنو فيه، عاد دوز لهذا الفيديو. إذا كنت ديجا تفرجتي في الحلقة الأولى إذا أنت من المتابعين الأوفياء ديال قناة جينيسيس الدارجة. دونك مرحبا بك، يمكن لك تبع معايا في هذا الدرس ديال اليوم. إذا أول حاجة خصنا نعرفوها في الدرس ديال اليوم هي لا ديفينيسيون دون شوسي. ديجا كنا شفنا في الفيديو ديال لا تيرمينولوجي روتيير لا ديفينيسيون ديال لا شوسي هي لا بارتي اللي كدوز عليها الطوموبيل، اللي كيدوزو عليها لي فيكول سواء الطوموبيلات ولا بوالور. هذه ديفينيسيون تيرمينولوجيك. دابا غادي نشوفو une définition géotechnique. Donc une chaussée est une structure qui est constituée de plusieurs couches de matériaux mises en œuvre sur un sol terrassé appelé sol support. Donc شنو هي الطريق؟ هي واحد لا ستركتور اللي فيها بزاف ديال الطبقات وحده فوق وحده محطوطين على واحد لو سول سيبور. شنو كتعني سول سيبور؟ راكم شفتوها في الفيديو ولا في الحلقة الأولى. Son rôle est de supporter les sollicitations du trafic dans les meilleures conditions de sécurité et de confort. Donc شنو هو الدور ديالها؟ هو تصبر لينا لي سوليسيتاسيون ديال لا سيركيلاسيون ديال لي فيكول بوا لور في لي ميور كونديسيون، وتعطينا اون سيكوريتي وان كونفور للمستعملين ديال الطريق. اذا اول سؤال غادي يطرح لكم، علاش حنا غادي نديرو اون ستركتور دو شوسي؟ علاش ما ندوزوش على الطريق كما هي؟ Donc, il est vrai qu'on circulait aisément sur des pistes bien nivelées quand les conditions climatiques étaient favorables. Mais en période de pluie, les sols mouillés devenaient glissants et se transformaient en bourbiers. Donc, شنو كتعني هاد الهضرة؟ أنه في الوقيته ديال الجو مزيان يمكن ليه يسيركيلي على طريق واخا ما فيهاش دي كوش دو سوكسي ولا اون ستركتور. مي ملي كطيح الشتا القضيه كتغياس وكترون، دونك ما كتبقاش داك الطريق صالحه لا سيركيلاسيون. دونك من هنا جات الفكره ديال انه étaler des lits de pierre dont le mérite était d'être moins sensible à l'eau, c'est-à-dire on fait un corps de chaussée. من هنا جات الفكره انه نحطوا على داك الطريق واحد شويه ديال الحجر باش يريزيستي وتولي بعدا داك الارض كونسيستانت وتقدر تصبر الى طاحت الشتا يمكننا نسيركيليو عليها. إذا شحال هادي l'idée des matelas de pierre a duré de nombreux siècles et s'est développée à l'époque des Romains pour donner naissance à la chaussée romaine, le dallage. Plus tard, la route en pierre et le macadam a fait son apparition avec elle les premières spécifications pour l'exécution d'une bonne route. كما كتشوفوا هنا في الصورة ها هي الطريق كي دايرة. هادي منين غطيح الشتا لا سيركيلاسيون الغيس غادي تكون كارثة. لذلك جاءت الفكرة من عند لي رومان أنه نديرو حجر مهرس سكون مابيل المكادام، هو اللي غادي يعطينا واحد القوة لهاد لو سول هذا اللي غادي تريسيستي لا سيركيلاسيون في لي بيريود ديال الشتا. دونك خصنا نعرفو بعدا أول حاجة اش كيوقع منين كتكون دايز واحد الفيكول على داك الطريق. Donc le poids du véhicule est transmis au sol sous forme de pression par l'intermédiaire des pneumatiques. D'une manière générale, les sols ne peuvent supporter sans dommage de telles pressions. Si le sol n'est pas assez porteur, le pneu comprime le sol et se forme une ornière. اش كتعني هاد الهضره؟ كيعني انه الوزن ديال الطوموبيل ولا الكاميون ولا كيهبط لينا للارض اترافير الروايد. لذلك داك لو باساج ديالو كيخلي لنا حفاري في الطريق حيت لو بوا ديال داك الفيكول كبير. دونك كيعطينا واحد الاغنيه. شنو كتعني اغنيه؟ هي اللي غادي نشوفو هنايا في هاد الصوره هادي. الا بغيتو كاع هزو ستيلو ديروه في يدكم وتكيو مزيان، غادي تبان لكم انه واحد البتيت اغنيه تكونت لكم في اليد ديالكم ستيلو. وتخيل دابا عندك ان فيكول اللي هو كبير ولا ان بوالور كاميون ولا رموك دايز لك في الطريق، دونك لو بوا ديالو كاملو
il se transmet le sol à travers هاد les pneumatiques هاد الروابط هادو وكما كتشوفوا كتعوج الأرض autour ديال البنو ce qui forme une ornière هي هاد الحفيرة هادي اللي كتكون لينا من الباساج ديال الرويضة. Donc si le sol est porteur, il se passe deux choses. Le sol s'affaisse sous le pneu, c'est la déformation totale. عقلوا مزيان على هذا le mot. Lorsque la roue s'éloigne, le sol remonte, mais pas totalement, il reste une déformation résiduelle, WR. La différence ما بيناتهم, c'est-à-dire la déformation totale moins la déformation résiduelle, كتعطينا ce qu'on appelle la déflexion. باش تفهموني مزيان غادي تفهموها في هذه الصورة هذه. إذا هنايا الرويضة كاينة في هذه لابوزيسيون هذه. إذا منين كيكون لو باساج ديالها ها هو نورمالمون الطريق كي كانت قبل لو باساج ديال هاد لو فيكول هذا. منين وصل لهاد لو بوين هذا ها هي لا ديفورماسيون توتال اللي وقعت هي هادي. دونك هي دبليو تي. دونك من هاد لو بوين هذا فين كان لو بوين انيسيال حتى لو بوين فين وصلت منين كانت الرويضة في هاد لو بوين هذا. دونك هي لا ديفورماسيون توتال. منين كدوز الرويضة كتمشي من هاد لو بوين هذا كيرجع شوية لو سول للطبيعة ديالو مي ما كيبقاش بارفيتمون هكا بلا. كتوقع لينا هنايا واحد شوية ديال لا ديفورماسيون هي لا ديفورماسيون ريزيدويال هي هاد دبليو ار هنا. دونك la différence entre WT, la déformation totale, et celle résiduelle, il y a la déflexion. La déflexion est proportionnelle à la charge appliquée. Elle est pratiquement constante si l'on répète l'application de cette charge des milliers de fois. Donc l'orniérage est la déformation résiduelle qui s'accroît au fur et à mesure des passages des véhicules proportionnellement à leur charge. Donc نرجعوا لهاد التصويره باش تفهمونا. كل ما زاد حيت دابا هذا راه ديفورما شويه دونك غادي يزيد فيكول اخر تقل منه دونك غادي يزيد يكبر لينا هاد دبليو ار. دونك كتزيد تكبر لينا هاد لا ديفورماسيون ريزيديال. دونك لو سول ديالنا كياكل. هنايا السؤال عاوتاني اللي غادي يجيكم الا هكا نديرو غير اون سول كوش لاش حنا نبداو نديرو طبقه فوق طبقه فوق طبقه. دونك الجواب غادي نعطيه لكم في هذا الباراغراف هذا. Rappelons que le rôle d'une chaussée est de reporter sur le sol support en la répartissant convenablement les efforts du haut trafic. Donc هذه هي لا ديفينيسيون اللي قلنا لا شوسي هي تشد لينا داك لي زيفور اللي كيعطينا لا سيركولاسيون و لو ترافيك تهبطهم لينا لو سول سيبور. Donc la chaussée doit avoir une épaisseur telle que la pression verticale transmise au sol soit suffisamment faible afin que celui-ci puisse la supporter sans dégradation. Comme la pression dans la couche granulaire décroît régulièrement en profondeur, on peut constituer une chaussée par la superposition de couches de caractéristiques mécaniques croissantes. Donc, dès que l'effort dû au trafic se يتمس باش يولي قليل منين يوصل لو سول. لذلك كنديروا واحد لا سوبربوزيسيون ديال بزاف ديال الطبقات وحده فوق وحده باش داك ليفور منين غادي يهبط مع لي كوش ديال لا شوسي ما غادي يوصل قليل ولا ما يوصلش كاع لو سول سوبر. لذلك لي كوش الا بديناهم من التحت للفوق كيكونوا لي كاركتيرستيك ميكانيك ديالهم زايدين وكيتزادوا. دونك شحال لي كوش شنو الاسماء ديالهم هما اللي غنشوفوا دابا. دونك الا بدينا من التحت عندنا من فوق لو سول سيبور عندنا اون كوش دو فور une couche de fondation. La construction de cette couche ne pose pas de problème particulier. La plupart des matériaux routiers conviennent. Donc, la couche, la couche de fond, ou ne pose pas de problème particulier. بزاف ديال les matériaux يمكنهم يدوزوا لنا la couche de fondation. وهذا الشيء اللي غادي نشوفوه إن شاء الله في الحلقة القادمة. Donc, la couche de base, la construction de cette couche doit faire l'objet d'une attention toute spéciale. Le matériau utilisé dans cette couche doit pouvoir résister aux contraintes résultant de trafic.
دونك كما قلنا قبيله انه كل ما زدنا طالعين طبقات ديال الطريق كل ما خص تكون داك لاكوش بلو ريزيستونت. لذلك هاد لاكوش دو باز خصنا نعطيو واحد الاهميه كبيره وماشي اي ماتيريال يمكن له يدوز فيها. وبيان سور اخر طبقه هي لاكوش دو سيرفاس. دونك الى قطعنا الطريق باش نشوفوا هاد لي كوش مزيان. دونك نبداو دابا قبيله بدينا من التحت للفوق، دابا غادي نبداو من الفوق للتحت. دونك هادي هي لا شوسي، هذا لاكوتمون. دونك حنا دابا غادي نركزو على لا شوسي هادي. غادي نبدا بلا كوش دو سيرفاس، فيها اون كوش درولمون اللي هي الفوقانيه كاع اللي هي كنروليو عليها. من تما جات الاسم ديالها كوش درولمون. كاينه هنايا اون كوش دو ليزون. علاش كاينه هاد اون كوش دو ليزون؟ دونك هنايا كيكون عندك اون كوش من التراب وغادي تطلع هنايا اون كوش من الزفت. دونك ضروري هنايا خص تكون عندي اون كوش دو ليزون اللي كتكون عباره بعدا اول حاجه على اون امبرينياسيون لهاد الكوش دو باز باش الماء ما يتفلتر لياش لهاد لي كوش هادو تحتها. وثاني حاجه خصك دير هنا واحد الكولا باش تلصق هاد لاكوش درولمون. لذلك كتسمى اون كوش داكروشاج ديال هاد لاكوش درولمون. دونك كوش دامبرينياسيون وكوش داكروشاج هي لاكوش دو ليزون. نهبطو من تحت منها هي لاكوش داسيز اللي فيها لاكوش دو باز اللي قلنا خصها اون اتونسيون بارتيكولير كما كتشوفو هي اللي جوست من تحت من لاكوش درولمون. وهنايا لاكوش دو فونداسيون اللي هي بلوز او موان بعيده شويه على لي سوليسيتاسيون. وهنايا لا بلاتفورم سيبورت شوسي اللي فيه السول هكاك طبيعي من فوق منه الكوش دو فورم الا كانت. دونك سمعتوا هاد الكلمه اللي قلت الا كانت. دونك واش فوتيل توجور اون كوش دو فورم. On peut rencontrer dans un même projet des sols de caractéristiques très variables. Afin d'améliorer et d'uniformiser la portance du sol, on est amené à interposer entre le sol support et les couches de chaussée un élément de transition qui peut être constitué soit de matériaux gros nus roulés ou concassés, soit de matériaux traités au liant hydraulique. Il est appelé couche de forme. Donc, un seul projet, يمكن يكون عندي des structures différentes. Par exemple, عندي 10 كيلومتر، 4 كيلومتر الأولى دايزة واحد التيران اللي هو مزيان دونك ما نحتاجش فيه اون كوش دو فورم. ولا بارتي الثانية مثلا دايزة من اون مارن ولا ان سول سيبور اللي ما عندوش اون بورتونس اللي هي مزيانة. دونك افان دونيفورميزي داك لا بورتونس في لو بروجي ديالي كامل كندير في داك لا سيكسيون مثلا ديال داك 6 كيلومتر كندير فيها اون كوش دو فورم. هنايا غادي تبان لكم في هاد الصورة هادي. دونك ها هو لو سول سيبور كي كان. دونك كندير اون كوش دو فورم هنا، كندير عاد من فوق منها لا كوش داسيس ديالي كوش فونداسيون دو باز. وهنايا لا كوش دو سيرفاس اللي فيها كوش دو رولمون والكوش دو ليز. هنايا الا كانت مثلا عندي نعطيكم مثال، الا كان مثلا عندي لا مار دونك هنايا في هاد لا كوش دو فون غادي تكون عندي اول حاجه مثلا واحد 10 سنتيمتر ديال لونتي كونتامينو اللي باينه من سميتو انه ما خصش داك لاكوش دو فون كونتامينا ليا بهاد لو سول سيبور هذا. سيتادير الى جيت و كونتاميني سيتادير تعادى ليا جيت وحطيت لاكوش دو فورم على هذا دونك حتى هي غادي تعادى ليا بهاد لي كاركتيرستيك اللي خايبين في هاد لو سول سيبور. دونك غادي ندير واحد مثلا 10 سنتيمتر ديال لونتي كونتامينون، عاد ندير مثلا 30 سنتيمتر ديال اف 2، عاد نطلع هنايا جي ان اف جي ان بي مثلا. كما كتشوفوا هنايا كتجي القضيه شويه طالعه. دي فوا او ليو ما ندير اون كوش دو فا هاد لو سول هذا اللي هنايا جو لو تريت افيك دي ليون هيدروليك. هاد لي سوليسيون وهاد لي زابيسور ديال لي كوش كتعطيهم لنا ليتود جيوتكنيك اللي كيديرها لو لابوراتوار اغري. دونك نشوفوا اول حاجه لا بلاتفورم سيبورت شوسي. هذا الرسم التخطيطي مهم بزاف وتبعوا معايا فيه حيت فيه دي مو تكنيك اللي غادي نوليو نسمعوهم بزاف
هذا السلسلة ديال لا جيوتكنيك ديال لا بي اس تي بارتي سوبيريور دو تيراسمون هو داك المتر الفوقاني ديال الارض اللي عندنا لو نيفو ديالو هنايا كيتسمى لا غاز دو تيراسمون هو هاد لا ار c'est-à-dire le niveau supérieur de la PST هو هذا إلا كانت عندي une couche de forme دونك هي هادي لا بارتي الفوقانية ديالها هي لا فان البلاتفورم بلاتفورم سيبورت شوسي إلا ما كانتش عندي اون كوش دو فورم لا غاز دو تيراسمون هي نيت لا بلاتفورم اون فوا كنسمي بلاتفورم كتكون ريسبسيوني من لو لابوراتوار وكتكون ريسبسيوني من الطوبوغراف اذا الا كانت عندي ما كانتش عندي اون كوش دو فورم لا راز كتكون هي لا بلاتفورم نيت اللي عليها كنحط لا شوسي دونك شنو هو الدور ديال هاد لا كوش دو فورم عندها جوج الادوار ا كور تيرم ا لون تيرم ا كور تيرم كيعطينا ان بون نيفلومون شنو كتعني نيفلومون هي بوتيتر داك لو سول قبل ما نحطو عليه كوش دو فورم فيه السكوس فيه الحدبات دونك هاد لا كوش دو فورم منين كنيطاليها كتعطيني داك لو نيفلومون كنحاول نسرحها مزيان باش يمكن ليا تعطيني هاد لا ترافيكابيليتي سيتادير يمكن لي نسيركولي ليها ايزامون باش نحط عاوتاني لو كوش الاخرين اللي مازالين و ا لون تيرم هي اللي قلناها قبيله تعطيني واحد لابورطونس مينيمال تعطيني لوموجينيزاسيون البروتيكسيون دو سول سيبور دونك ندير هوموجينيزاسيون ديال لا بلاتفورم وغتحافظ ليا على لو سول و بيان سور حتى هي كتعاون ليا في الدريناج انترن ديال لا شوز شحال قبيله قلت لكم مثلا 10 لونتي كونتامينون 30 اف 2 باش حنا غادي نعرفوا هاد لي زيبيسور ديال لا كوش دو فا كما قلنا كيعطيهم لنا لو لابوراتوار مي حتى هو كي كيدير يعرفهم خصو يعرف لا بي اس تي شنو كي دايره لابورطونس ديالها غادي يعرف خصو يعرف لي كاركتيرستيك دي ماتيريو اوتيليزي بور كوش دو فا شنو هما الكاركتيرستيك ديال الماتيريو شنو هو الماتيريو اللي موجود تمايا في لا زون دونك حيت هو اللي غادي نستعملوه شحال لي كاركتيرستيك ميكانيك ديالو دونك شحال غادي ندير فيه و بيان سور شحال باغي نوصل في لابورطونس ديال البلاتفورم دونك بي اف سي بلاتفورم ا ار سي لا غاز دو تيراسمون هادشي لي ماتيريو اللي غادي نستعملوه في لي ديفيرونت كوش هما اللي غادي نشوفو في الحلقات الجايين ان شاء الله دابا نطلعو فوق منها دونك سالينا مع السول سيبور سالينا مع الكوش دو فورم دابا غادي نطلعو لا كوش تاسيز اللي كنا هي لا كوش دو باز ولا كوش دو فونداسيون Les couches d'assises sont généralement constituées d'une couche de fondation surmontée d'une couche de base. Elles apportent à la structure de chaussée l'essentiel de sa rigidité. Elles répartissent par diffusion latérale les sollicitations induites par le trafic sur la plateforme support afin de maintenir les déformations à ce niveau dans les limites admissibles. Donc, il m'a dit que les caractéristiques mécaniques sont améliorées. وهنايا هاد لي سوليسيتاسيون اللي غادي يهبطوا لي من هنايا من لو ترافيك اللي كيدوز لي على الطريق كيوصلوا هنا مينيم لو سول سيبور دونك سالينا مع الكوش لاسيز حيت باينه وهضرنا عليها بزاف غندوزو لاكوش دو سيرفاس لاكوش دو لاكوش دو باس est recouverte par une couche de surface pour résister aux efforts horizontaux de pneumatiques. En effet, les pneumatiques exercent sur la chaussée des efforts horizontaux résultant de la transmission de l'effort moteur, l'accélération, la mise en rotation des roues non motrices ou la transmission de l'effort de freinage. Donc, les efforts horizontaux qui sont la couche de surface, les l'accélération, وداك الدوران ديال الرويضه على لا كوش دو سيرفاس
و بيان سور ملي كتفريني راه بحال كتكمش شي شويه داك لاكوش دو سيرفاس. دونك هادو هما لي زيفور اللي كتحمل لينا لاكوش دو سيرفاس. Ou bien sûr s'opposer à la pénétration de l'eau. Il est important d'empêcher l'eau de pénétrer dans les couches de la chaussée. Les conséquences sont connues. Elle délite les granulats, elle ramollit le sol fin, faisant chuter leur portance. Donc, l'eau هو la bête noire ديال les chaussées. ملي كيبدا كيتفلتر ليا لو كيدخل ليا في وسط لا ستركتور، دونك داك لا ريجيديتي ديالها كتنقص، و دونك لابورطونس ما كطيح. داكشي علاش كنبداو كنلقاو الحفاري ولي سوكوس طريق. Donc la couche de surface est formée d'une couche de roulement, surmontée éventuellement d'une liaison intermédiaire. Elle assure la fonction d'étanchéité des couches, l'assise vis-à-vis des infiltrations d'eau et des sels de verglas. À travers ces caractéristiques de surface, elle garantit la sécurité et le confort des usagers. Donc la couche de surface, vous avez la couche de liaison, couche de roulement. La couche de liaison, comme كتكون هي une imprégnation بيضاء باش ما كتخليش الماء يهبط ليا، حيت هذا تراب وهذا زفت، دونك ما تخليش بدا اول حاجه الماء يهبط الكوش دو باس، c'est-à-dire une fonction d'étanchéité. وبيان سور قلت لكم هنا كديروا الكولا اون كوش داكروجاج باش كتلصقوا هاد لاكوش دو رولمون على الكوش دو باس. الا كانت لاكوش دو باس حتى هي من الزفت، c'est-à-dire مثلا اون جي بي بي، دونك داك لامبرينياسيون غادي تكون عندي هنايا على لاكوش دو فونداسيون. عاد غادي ندير هنايا عاوتاني اون كوش داكروشاج، ندير لا جي بي ديالي، ندير اون كوش داكروشاج، غادي ندير مثلا لو بي ولا البي بي اس جي. Donc ces couches reportent sur le sol support parfaitement préparé, nivelé et compacté, plateforme, et terminent en surface par le revêtement, enrobé ou enduit superficiel. Donc كما قلنا هاد لي الطبقات ديال الطريق كيتحطوا ليا على واحد لوصول ني مقاد ما فيهش لي سوكوس، بيان كومباكتي، بلاتفورم. غادي نحط لي ديفيرونت كوش، كونفرونتاسيون، كوش دو باز، كوش دو رولمون. كوش دو رولمون اللي كاينين دو تيب، يا ان اندوي سوبرفيسيال c'est-à-dire ان ريفيتمون سوبرفيسيال، يا مونو كوش، يا دو كوش، يا اونروبي. الفرق ما بيناتهم كيبان لكم اولا في لا تكستور، هذا رطب وهذا شويه حرش، وحتى في الصوت ملي كتكون كتسيركويلي على لوندوي سوبرفيسيال كيعطي داك الصوت ديال الدوران ديال الروايط، ماشي بحال لي زوروبين ما كيكونش داك الصوت هذا. دونك في الختام le corps de chaussée doit dimensionner pour résister aux différentes actions qu'il subit. وعلى هذه الجملة غادي نختموا الدرس ديالنا. نتمنى انه تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة، ونتلاقاو في البارتي ان شاء الله الثانية اللي غادي نبداوها. دونك هذه كانت واحد البارتي ديال لانتروداكسيون اللي عرفنا فيها السول سيبور، عرفنا فيها لي كوش دو شوسي. دابا لابارتي الثانية ان شاء الله غادي نشوفوا فيها لي ماتيريو utiliser les classifications ديالهم ان شاء الله. اذا ما تنساوش، اذا كنتم مازالين اول مره كتدخلوا للقناه ما تنساوش تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس باش ما يفوتولكمش الدروس الجايين. كنتم من المتتبعين الاوفياء، هذه قناتكم، ما عليكم الا تخليوا لي تعاليق على كنتو باغيين شي حاجه سبيسيفيك، وان شاء الله نشوفكم بخير وعلى خير في الفيديو الجاي ان شاء الله. صلوا لي فراسكم ورمضان مبارك سعيد.